هلا بالخمي. هلا. ان شاء الله كل التوفيق، وان شاء الله تشوفون عمل كلش جميل وحلو. صحيح يعني مو لان انا بالعمل، ولكن العمل هو حلو والله. تأليف من؟ هذا الشخص اللي قاعد يمي ما اعرف اسمه. ادوي قلبك ان شاء الله، انتظرونا يوميا على مسرح الطليعة. تحياتي لكم وهلا بكم، هو هلا بالخميس. هلا بالخميس. احنا اليوم اول عرض وجماعه عود متهيئات للعرض، دي كنكن وكنكات اثنيناتهم فرح وسهى. يلا العاد شو وقت تفكرين لا انا بوع بالفيس. شو وقت تفكرين بدورتين واليوم اول يوم عندكن عرض؟ لا حافظين. هي حافظين ممثلات تالي وقت، العالم ما تنام الليل. شبينا عيني شبينا ممثلات تالي وقت نخبل. اي طبعا تخبلين عيني، بس مكنكات ويحجن ويا غلسه. غي طبعا غلسن ولا يهمن عادي عندن عادي. شوفوهن يلا عيني تعالوا شو تسوي؟ مجبورين تشوفوهن على المسرح. يما بدي وين الفرده وين سهاوي؟ ها؟ شلون؟ هاي المن؟ للبانزات. بانزات شنو عندي؟ لازلنا ننتظر العرض. تستحي سهى ناهي مهدي وفرح أمونة. هلا أمونة. ننتظر العرض وإن شاء الله نعرض إن شاء الله بعد نص ساعة يجي العرض. شهودها يوم طلعت خبري شهد. حبيبي أشكرك. عندي قلبك كافي. يما هلا بأشواق وهاي بتها منورة أشواق. راح نعرض هسه عادل الحمداني اليوم طالع بطل حليب يخبر أشواق فروحة. حبايبي شفت الجمهور فول القاعة. محمودي عدولي يما فديتي معنويات عالية إن شاء الله. إن شاء الله اليوم نسعد الجمهور إن شاء الله. وهلا بالخميس. شلون؟ هلا بالخميس. وانتي؟ وهلا بالخميس. صدق؟ شلون تفرحين انتي؟ مش ما عندك؟ ما افرح بالخميس. ليش؟ ما عندي حبيب. مو متزوجة، شنو ما عندك حبيب؟ رجلي الفراسة. تقول رجلها شو يسوي رجلك؟ شوف بنتها جوانة حياتي، فدوة لجوانة وفدوة لامها. فدوة. هلا بالخميس. هلا بالخميس. اليوم لابسه لما. هلا هاي شخصيتي، شوف شنو رايكم بال new look، ال new look الجديد مال هاي المسرحية. اطلع مجنون مجنون. حلوة مو؟ صدق؟ حلوة؟ انزلوا علي كل شيء خبر. يوميا تعالوا. هلا بزياد. الغالي. يطلع ابويا بالمسرحيه. شو هالخلقه هاي صديقي؟ حضور جمهورنا الغفير يستاهل من عندنا. يما اموني. هلا وهلا. جهود الجميع ان شاء الله، جهود جبارة وما قصروا. حبيبي. والبنات بعد. كلهم اليوم. صوت. زوجوها اياه، زوجوها. من هي؟ جواد زوجوها الاول، جواد. يما فديت الامونه. اليوم العرض يتخبل وانت كنت تخبرين على المسرح. انا كنت متخبل. النبي انت صوت انه ما نشتغل. فدوى لقلبك حبيبي.